شويه ما يخفالكش ليكيب تاع السياسه ارماده تاع لي جوار خويا درنا اللي علينا جينا هنا باش نديرو ريزولطا او موا ماتش نيل خموني بروشان جورني عندنا ان شاء الله نهار الخميس ماتش تاع الياس ما شاء الله ندو افون نعاودو ريكيبيريو لي ضيعناهم هذه الخطره ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله هذه الفيكتوار جات ذهب كبير، جات بفضل ربي سبحانه، جات بفضل اللاعبين، بفضل الطاقم الفني الاداري، وما نساوش الجمهور اللي كان ساعدنا الاخر 90 دقيقه. الحمد لله نهدي لهم هذا الفوز. نظن باللي فيكتوار فيريتي ما يخفالكش فوتنا، ما يخفالكش انا راطيت بزاف لي ماتش اللي فات، نظن عوضتها في هذا الماتش. الحمد لله وفقني ربي، ان شاء الله راح هذا الفوز راح يخلينا نحضروا المقابل الجايين بكل ارتاحيه ان شاء الله. الحمد لله هذا والله جا فضل ربي سبحانه، جا فضل التدريبات، جا فضل العمل في التدريبات. الحمد لله ان شاء الله هذه الاهداف مش راح يكونوا الاخرين، مش الاولين ومش الاخرين، ان شاء الله راح نزيد نحقق اهداف كثيره ان شاء الله. والله نشكرهم بزاف بزاف، ما يخفالكش انصار تاع العامد جاوا اليوم بقوه، نظن فرحناهم اليوم، نشكرهم بزاف بزاف ونطلبوا منهم الحضور بقوه ل5 جوية ان شاء الله باه نفرحوهم ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. كانت مباراة صعبة من فريق عني تاني دي بارادو يطبق مليح كرة القدم. اللاعبين كانوا واعيين صعوبة المهمة، كانوا واعيين بالمسؤولية كانت تدور فينا امام نادي بارادو، خاصة اللاعب نادي بارادو نعرفوا انه يطبق الكرة داخل ميدانه وخارج ميدانه، يلعب بدون ضغط. اللاعبين اليوم كانوا أن عندهم قدموا اداء رجولي، اداء نقول مقابله بطوليه. يعطيهم الصحه ولكم من شارك في هذا الفوز وبارك الله فيكم. يعطيهم الصحه فعلا. انصار شباب قسنطينه غني عن التعريف، يعطيهم الصحه اليوم وقفوا معنا حتى الدقيقه الاخيره، وكان لهم مش كانوا حابين انه الفريق كانوا يفوز. الحمد لله نهديو لهم هذا الفوز، وان شاء الله شباب قسنطينه يبقى في هذا المنحى التصاعدي. Je peux dire deux trois choses sur les matchs. Évidemment quand une équipe perd 2-0, il y a quelque chose toujours à remarquer, mais il y a aussi l'histoire de les matchs. Les matchs, dire que le Paradou a fait 3 bols à la poteau. C'est incroyable comme ne faire un but dans un match comme ça, qui fait 3 balles au poteau. Mais il y a, dans le résumé à chaud maintenant, je peux dire que le premier mi-temps, nous avons fait une belle transition avec plus dangereux que même que les adversaires. Il y a un peu plus de possession de 53-47 de premier mi-temps. Mais la balle arrêtée est très dangereux. Et nous n'en avons pas aujourd'hui les joueurs avec la concentration au moment défensif et surtout les défenses pour prendre des bonnes décisions. Ils ont un ballon arrête autrefois à la trave, la balle, oui. C'est le joueur plus dangereux. Même au final du premier mi-temps, ils ont l'opportunité. Mais de 15 minutes du début du deuxième mi-temps n'est pas très bonne pour ce moment. Après, nous avons le Bouchina qui a sorti un peu, et je pense qu'il est entré n'a pas bien maintenant dans ce moment, parce que le premier but il apparaît surtout pour n'est pas aligné, la défensive n'est pas alignée, n'est pas hors de jeu, et après il y a un moment que n'est pas de concentration de notre joueur. Même comme ça, regardez que nous avons pour faire l'égalité 2 chances, 2 très grandes chances, mais après prendre le risque et plus confortable pour CSS, et je vous dire honnêtement que nous perdre un peu n'est pas pour retirer les méritoires de la victoire de CSS, mais nous sommes un peu coupables pour le manque d'efficace de moments offensifs et même des choses qui n'est pas normales dans notre équipe de moments défensifs. Et nous avons fait le match suffisant pour avoir les points ici, mais malheureusement il y a des choses qui y a dans le terrain qui peut discuter, mais il y a les raisons, et c'est raisonnable de dire qu'il y a l'efficacité de l'adversaire, et nous n'avons pas. Je pense qu'aujourd'hui nous pouvons rester ici 4 heures qui n'a pas fait un but. C'est la sensation que je me reste dans ces matchs. Mais nous avons perdu un peu surtout dans le moment défensif. Nous avons perdu quelques concentrations qui n'est pas normal dans notre joueur. نقول الحمد لله بفضل الله هذا نكون
ولكن اليوم من واجب عليا أني نشكر اللاعبين على المجهودات اللي قاموا بها. ظل عندنا ضد فريق اللي مش سهل المنال منه، متعودين على نتائج إيجابية ويلعبوا كرة جميلة. اليوم نظن باللي شفت مردود الفريق يتحسن من مقابلة لمقابلة، ولو انه الشوط الاول نقول ما وصلناش كثير للمرمى تاع الخصم، لانه الحلول كانت اكثر منه على الاجنحه، وحنا حاولنا نسيبوا الحلول في وسط الدفاع، هذا اللي ربما ما خلاناش نوصلوا كثير للمرمى. الشوط الثاني حاولنا نصلحوا التمركز نتاعنا، طلبنا من اللاعبين اشياء اللي ربما قاموا بها وانتزمتها، والحمد لله ما تقلقناش، توجور حاولنا باش نلعبوا الكره ونحتفظوا بالكره، والحمد لله. نظن باللي حسب الفريق من الناحيه المعنويه يتحسنوا من مقابله لمقابله. المردود لا باس بدنيا كانوا ملاح، هذا الشيء ربما يشجعنا باش المستقبل نجم نقول لك باللي قادرين مازال نزيدوا نحسنوا اكثر ان شاء الله، لكن يرجع للتركيز. اليوم حسيت باللي كان في تركيز عالي 90 دقيقه، ولو كنا متفوقين هدف ل0 ولا كذا ما عندناش باش نفقدوا التركيز تاعنا، وخلانا نحتفظوا بالكره، وخلانا ربما نخلقوا فرص اخرى. الحمد لله نظن باللي هذا شيء مهم جدا. طبعا انك تسجل هدفين وما تلقاش اهداف، هذا شيء مهم جدا. كنا قادرين حتى نضيفوا الهدف الثالث لولا زيتونيك عرف يتعامل بالكره الراسيه اللي جاتو. ولهذا نقول الحمد لله، نشكر الانصار اللي ساندوا الفريق تاعهم 90 دقيقه وكانوا وراء الفريق تاعهم. وان شاء الله احنا الواجب نتاعنا انه ربما نحاولوا باش نكونوا في المستوى الثقه نتاع الانصار والمسيرين، وهذه المقابله ما يلزمناش نحطوا باللي وصلنا وكونترير. هذه المقابله تعطينا ثقه شويه في النفس، ولكن من ناحيه العمل لازمنا نعملوا اكثر. ولو انه الشوط الاول كان شويه حشمان، على بالك هو المقابله في ملعب حملاوي يعني امام الجمهور كان شويه حشمان، ولكن نظن بالشوط الثاني يتحرر اكثر، ولو انه غير المنصب نتاعه وكان ثاني المردود تاعه احسن. طبعا هذه الاشياء تجيب الثقه، ونظن هذه المقابله تعطي ثقه ان شاء الله. نظن باللي اسبوع كامل اشتغلنا على التمريره الاخيره، اشتغلنا على الحضور تاعنا، لا بريزونس تاعنا في 18 متر سواء بريمي بوتو دوزيام بوتو ولا في الوسط. يعني حاولنا باش نصلحوا المردود تاعنا من الناحيه الهجوميه، والحمد لله اليوم كانوا موفقين والحمد لله. يأثر علينا ما معناش خيارات، ضروره احكام، ولكن درنا برنامج على حساب ربما ما نقولوش 3 ربما 4 ايام من 27 حتى لو كانت تقريبا 6 ايام ولا اسبوع 10 ايام راح نديروا مقابله وديه، راح يستفادوا بيومين فقط راحه، بعد نوليو له تدريبات. ونظن بلي هذه الفتره تسمح لنا باش نحسنوا المردود تاعنا، باسكو اهم شيء الفريق اللي تكون عنده شخصيه، والفريق اللي يقدر يجيب نتائج خارج الملعب تاعه. والله الحمد لله كانت تنتظرنا مقابله صعبه مع فريق بارادو، عارفين باللي عنده طريقه لعب معينه، والحمد لله الفريق تاعنا كان محضر كما ينبغي، واليوم الفوز تاعنا جد مستحق، والحمد لله العلامه الكبيره للجمهور تاعنا اللي ساندنا القوه. الحمد لله يعني احنا قلنا للانصار تاعنا من الجوله الخامسه السادسه الفريق تاعنا راح يكون في الطريق الصحيح، والحمد لله اليوم بينا باللي هذه ثالث مقابله على التوالي، الفريق تاعنا راه في الطريق الصحيح، وبربي ان شاء الله المقابلات القادمه تكون احسن ان شاء الله. والله العظيم غير كنت واثق باسكو شفت اللاعبين تاعنا كيف حضروا، وما من التعادل الاخير مع عينيلا جانا بطعم الخساره، واللاعبين كان عندهم اليوم رد فعل ايجابي الحمد لله. وبالمناسبه من المنبر تاعكم نشكر الانصار تاعنا، درنا لهم نداء وجاوا بقوه، ونوعدوهم بالمقابلات القادمه تكون احسن ان شاء الله. قلتها ونعاودها، نلعبوا مقابله. حنا الشيء الاكيد اللي طالب منهم اللاعبين تاعنا عندنا كابيتال بيان بريسيزي تاع النقاط نجيبوه في مرحله الذهاب، ومن بعد نروحوا البطوله مقابله مع ان الفريق شباب قاسنا حنا نفسوا على البطوله، يعني شيء اكيد هذا. الحمد لله على الفوز هذا اللي حققناه في ارضيه ميدانا. هذا الفوز اللي حيعطينا معنويات كبيره ان شاء الله، نكونتينيو كوم سا ان شاء الله، مزيد من النجاح ان شاء الله. بيان سير المنصب تاعي الاصلي هو في اللاكس، الحمد لله انا وين يحطوني وين نمد الاضافه ان شاء الله. والله الجمهور ديما معروف، ديما يساندنا ان شاء الله، يكمل كما هكا يساندنا لاخر دقيقه، وان شاء الله نفرحوا في السنه هذه ان شاء الله.